قاعد مبحلق مع المغنواتية. غلطة زي كده كانت ممكن تضيع كل حاجة. احنا مش داخلين التياتر ننشل حد، احنا لسه بنكتشف المكان. انا مطلبتش منك تنشلي حد. انت ما قلتليش اعمل ايه يا رياض؟ قاعدة معاه ومش عارفة اعمل ايه. طبعا ما انت مش مركز معايا، ما بحلق في المغنواتية. بحلق تاني؟ ما كنتش مبحلق. لا مبحلق. لا ما كنتش مبحلق. لا انا شايفاك مبحلق. انا كنت مركز في صوتها، صوتها حلو بس حارني وداني حتة تانية. قلت خسارة البت دي مش نجمة سين. لا وانت مكتشف مواهب قد الدنيا. صوتها؟ لا ما كنتش مبحلق. لا كنت مبحلق. لا مش مبحلق. مبحلق. مبحلق يعني كده؟ لا ده مبحلق. لا مش مبحلق. كده بس.